يوم 18 ديسمبر يوم غالي علينا في قطر، وأهل قطر جميع طبعا اللي ساكنين في قطر. نتجمع ان شاء الله يوم 18 ديسمبر الساعة 7 في درب الساعي سارية العلم. كلنا ان شاء الله نجتمع ونقول حلب لبيه.